انت فين يا انبا يغاثن؟ يا انبا يغاثن الحق الشباب يا انبا يغاثن. الاب بقى منبثق يا انبا يغاثن، الشباب بيضيع يا انبا يغاثن. ايه هيبقى كده بقى الروح القدس مولود من الاب؟ يا انبا يغاثن انت مستخبي فين؟ الحق الشباب يا انبا يغاثن. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طبعا اللي متابع الاحداث هيعرف ان انا في اللي انا كنت بقوله ده يعني بهزر كده وبقلد الكياد معاذ عليان، ربنا يحفظه ويبارك فيه. هل معنى كده ان انت النهارده هتتكلم عن النصارى؟ لا، هتكلم على واحد كافر كالنصارى، وهو سعادة المستثار احمد عبده ماهر. ده اللي قبل كده يا جماعه سب سيدنا عمرو بن العاص فاتح مصر سب صريح. مش هو عمر بن الخطاب ده اللي بعت لنا ابن الزانية اللي اسمه عمرو بن العاص علشان خاطر يفتح مصر؟ حصل ولا ما حصلش يا استاذ سام؟ ولما انا رديت عليه وقلت يا جماعه الراجل ده لا يترك دقيقه ولا ثانيه الا ويطعن في دين الاسلام بالباطل، وانا قلت له ساعتها لانك ابن ثانيه يا ابن الثانيه يا احمد يا عبده ماهر. هو كان بيقول نفس اللفظ على سيدنا عمرو بن العاص بس مش بالساء، انتوا عارفين بقى شتيمه قذره طالعه من ابن الثانيه احمد عبده ماهر. تعالوا يا جماعه نتفق على اتفاق اظن لن يخالفني فيه احد، ان رد الشبهات ليس هو السبيل الوحيد للقضاء عليها. يعني مش قصة ان تامر يطلع ويبين كذب اللي بيدعي على الاسلام او بيهاجم دين الاسلام، لان الجماعة الملاحدة والعلمانيين والليبراليين وكارهي دين الاسلام مثل هذا الكافر الزنديق ابن الثانية احمد عبده ماهر جلدهم تخين. يعني يطلع يقول لك خد شبهة هي عن الاسلام، وانا اشكك في السنة واشكك في الرواية القرآنية، تقول له انت ما بتفهمش وحمار وابن ثانية، لان 1 2 3 4 5 بالمصادر والدليل وانت لم تقدم دليل. فبكل بساطة وصلافة وكلاحة وتلاحة يقول لك شبهة تانية خد، فتقول له برضه ما بتفهمش وحمار وابن ثانية، لان 1 2 3 4 5 بالمصادر والدلائل، فيقول لك خد شبهة ثالثة او خد شبهة رابعة او خد، هو في شبهات اصلا. اقسم بالله لو وجهت كل هذه السهام الى دين اخر غير دين الاسلام لسقط منذ سنوات، لكنه لانه دين الحق صامت وسيظل صامدا الى يوم القيامه باذنه تعالى. وتعالوا نبدا مع ابن الثانيه احمد عبده ماهر. يلا يا سعاده المستشار ابن الثانيه قول لنا انت عايز تقول ايه في بث جديد عن السلف الصالح. اهلا بيكم في بث جديد مع السلف الصالح. وانت مال امك يا ابن الثانيه يا جزمه يا ابن الجزمه بالسلف الصالح؟ هو انت اصلا مسلم علشان تتكلم عن السلف الصالح؟ انت مالك انت؟ وطالع بس مباشر ليه؟ وفي حد بيتبعك الا نصراني او يهودي او علماني او ليبرالي او ملحد او كاره لدين الاسلام زيك يا ابن الثانيه؟ ما عليه. طبعا ده راجل ايه، انا اسف على كلمه راجل، ده ابن ثانيه وكان محكوم عليه ب5 سنوات حبس لازدراء الاسلام، ولكن الحوار الفاكس الموكوس المكعوس بتاع لم يقصف قلم والحريه وحريه التعبير وحريه الراي وهكذا، والفكر يرد عليه بالفكر. ده كلام بلح، ده كلام عبيط. ليس السبيل الوحيد للرد على الشبهات هو رد الشبهات، وإنما فيه عنف وقتل ومحاكم وقضاء وعقوبات. عنف وقتل، انت بتدعو الى العنف والقتل، انا بقول لك الطرق المتاحة، لكن انا ما قلتش ايه الصح والخطأ. بالتأكيد لا ادعو الى العنف، انما ادعو ان يتضلع الازهر بدوره ويفوق شوية من مية البطيخ ويسيبوا من السلفيين
احمد كريمه والناس بقى بتوع الازهر اللي كل حاجه عندهم السلفيين السلفيين السلفيين، محمد بن عبد الوهاب محمد بن عبد الوهاب بس، وابن تيميه ابن تيميه. ما تشوفوا العلمانيين الليبراليين اللي بيسبوا الصحابه سب صريح. فكوكوا بقى من التحيز المذهبي المقيت ده. فطبعا علشان قضيته اتطرمخ عليها او اتلغى الحكم فهو امن العقوبه، فهو مستمر في اساءه الادب، لكن نحن له بفضل الله بالمرصاد. نحن حائط صد امام اي كلب ابن ثانيه زي ده، وايضا نحن حائط صد امام كل مسلم عامي قد ينخدع في كلام هؤلاء. ابدأ يا ابن الثانية، قول انت عايز ايه. الحقيقة يعني منذ أن كنت صغيرا يقولون السلف الصالح السلف الصالح السلف الصالح، والحقيقة أنا ما وجدت فيه صلاحا، والحقيقة أنا ما وجدت فيه صلاحا قدر ما وجدت فيه نذالة، قدر ما وجدت فيه نذالة، قدر ما وجدت فيه نذالة. ابن الثانية بيقول لك من وانا صغير حد عمل لك حاجة صح؟ من وانت صغير ايه؟ بتسمع كلمة السلف الصالح السلف الصالح السلف الصالح، وبعدين بيقول لك ابن الثانية أنا ما شفتش سلف صالح، إنما أنا شفت فساد ونزالة. أيقال في دولة إسلامية مصر عن السلف الصالح نزالة وفساد وليس فيهم صلاحا؟ أيقال هذا؟ أين الأزهر؟ أيقال هذا في دولة دينها الإسلام حوالي 95% من شعبها بدين الإسلام، دولة الدستور بتاعها في المادة الثانية بتقول أن الإسلام هو دين الدولة وأن اللغة العربية هي اللغة الرسمية للبلاد. طبعا يا أحمد يا عبد يا ماهر مش معنى إن أنت ابن ثانية هتقول كلام ومش هتقدم عليه دليل، أنت طبعا هتقول لنا أمثلة ليه بتصف السلف الصالح وحاشاهم بالندالة. قول يا ابن نذالة. النذالة هذه بحرف الذال. نزال بحرف الزال، يلعن أبو أمي سألت دم أمك يا ابن الثانية. فكك من الحوارات الفكسانه دي، محدش بيطيقك اصلا. ابدا. وجدتها مثلا في مقتل عمر بن الخطاب حيث قتله ابو لؤلؤ المجوسي بالمسجد اثناء الصلاه بسيف بخنجر ذو نصلين، بخنجر ذو نصلين. اول الامثله اللي بيقولها ابن الثانيه قال لك وجدت النزاله في مقتل أمير المؤمنين. أنا اللي بقول أمير المؤمنين، هو لن يقول ذلك لأنه ليس بمسلم أصلا. قال لك في مقتل عمر بن الخطاب حيث قتله أبو لؤلؤ المجوسي بخنجر له نصلين. طيب واحد مجوسي كافر بيعبد الله قتل أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه، إن ده في كده. وضح يا ابن الثانية. 16 طعنة، فأين كان رجال الصف الأول خلف عمر بن الخطاب أثناء هذه الصلاة؟ أم أن الخشوع أخذهم وتركوا ابن الخطاب يموت ويقتل أمام أعينهم 13 طعنة؟ يعني أنت تقصد إن هو كان سيدنا عمر بيصلي بالمسلمين إمام ووراه الصف الأول طبعا كلهم صحابة، أبو لؤلؤ المجوسي ودخل طعن سيدنا عمر 13 طعنة. فبيقول لك وهو بيطعن عمر ال 13 طعنة دول كان فين الصف الأول والصحابة؟ أم إنهم تركوا عمر يقتل بهذه الطريقة؟ قد ينخدع في هذا ابن الثانية بعض عوام المسلمين، لكن لن نتركهم لهذا. والله طول ما في نفس لن أسكت عن فضح أمثال هذا ابن الثانية. تعالوا يا جماعة نفتح كتب التاريخ اللي ما فتحهاش هذا البغل ونشوف هل ده تم فعلا. لو بصيت لها بالعقل كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 فين الصحابة؟ ليه ما جريوش بسرعة عشان ينقذوا سيدنا عمر أو حتى يقللوا عدد الضربات؟ لو انت فتحت كتب التاريخ هتلاقيها كلها بتجمع أن سيدنا عمر لم يطعن إلا 3 طعنات فقط. 1 2 3 في ثانية يا ابن الثانية. انت أصلا عايز تجري تلحق مش هتلحق. أمال أنت جبت رقم 13 ده منين؟ أقول لك أنا يا ابن الثانية أنت بتكذب ومش فارق معاك الكذب، لأن في ناس كارهين لدين الإسلام كده هيصدقوك، هم عايزين يصدقوك. من كتاب فقه السيرة النبوية كمناه أبو لؤلؤ المجوسي في أحد زوايا المسجد: ولما خرج عمر كعادته للصلاة
هجم عليه فطعنه 3 طعنات، 3 طعنات مش 13. ثم جعل يطعن كل من دنا إليه، فألقى عليه أحدهم ثوبا. لما شاف إن هو كده كده هيتمسك، أبو لؤلؤة المجوسي طعن نفسه ومات. من كتاب محض الصواب في فضائل أمير المؤمنين عمر بن الخطاب، بيورينا حاجة من كرامات سيدنا عمر. ابن الجوزي بيقول إن عمر بن الخطاب كوم كومة من بطحاء وألقى عليها طرف ثوبه، ثم استلقى عليها ورفع يديه إلى السماء، ثم قال: اللهم كبرت سني وضعفت قوتي وانتشرت رعيتي، فاقبضني إليك غير مضيع ولا مفرط. فمن سلخ ذو الحجة حتى طعن فمات. يعني وكأنه يشعر بدنو الأجل، فبيقول: يا رب أنا سني كبرت في السن وقوتي راحت، فاقبضني إليك غير مضيع ولا مفرط. رحم الله أمير المؤمنين الفاروق عمر ابن الخطاب. من كتاب الرؤيا للشيخ التويجري. شوف يا جماعة بقى، الجماعة المخلصين اللي هم بينهم وبين ربنا عمار. سيدنا عمر قبل ما يقتل رأى رؤيا إن هو كان في ديك أحمر، نكر سيدنا عمر 3 نكرات. وطبعا أول هذه الرؤية الديك الأحمر واحد مش عربي، وهو أبو لؤلؤة المجوسي اللي طعن سيدنا عمر 3 طعنات أو نكرات. من كتاب صحيح مسلم سيدنا عمر بيقول: إني رأيت كأن ديكا أحمر نكرني نكرة أو نكرتين. شعبة الشاك قال: فما لبثت إلا جمعة حتى طعن. كتاب عصر النبوة والخلافة الراشدة. طعن أبو لؤلؤة سيدنا عمر. طرد المسلمون في الصلاة اضطرابا شديدا من هول المفاجأة، وأقبلوا على القاتل محاولين القبض عليه، لكنه أخذ يضرب يمينا وشمالا بدون هدى، يعني من الآخر بيلوش، فأصاب 12 من الصحابة. 13، وانا مكتوب 12 لكن هم 13. مات بعد ذلك 6 منهم. ثم جاء رجل، على الأرجح سيدنا عبد الرحمن بن عوف، رمى عليه رداء فمسكوه، فلما أيقن أنه مقبوض عليه طعن نفسه بنفس الخنجر. من كتاب الموسوعة التاريخية: طعنه أبو لؤلؤة 6 طعنات، احنا قلنا هم 3، وهرب بين الصفوف يطعن المصلين. مقام سيدنا عبد الرحمن بن عوف ألقى عليه ثوب ومات من طعناته 13 رجلا. طبعا في اختلاف في الروايات التاريخية، دول ما ماتوش، دول الطعنوا 13 واحد الطعنوا، لكن اللي ماتوا 6. من كتاب البداية والنهاية لابن كثير: فضربه 3 ضربات، ورجع العلج بخنجره يضرب في الصحابة حتى ضرب 13 رجلا، مات منهم 6. ودي الرواية الأقرب إلى الصحة. الروايات التاريخية بتقول أن عليه لعائن الله المتتالية أبو لؤلؤة المجوسي كمناه لسيدنا عمر في أحد زوايا المسجد. طبعا زمان ما كانش فيه إنارة ولا حاجة، فهو استخبى في زاوية واستنى لما سيدنا عمر دخل في الصلاة وتسلل إلى سيدنا عمر وطعنه 3 طعنات. الصحابة اتفاجئوا باللي بيحصل، فلما حاولوا يشوفوا سيدنا عمر، أبو لؤلؤة المجوسي قعد يضرب شمال ويمين بيلوش بقى، هو حاسس إن هو هيتمسك، فقعد يضرب شمال ويمين لدرجة إنه أصاب 13 صحابي. بعد كده استشهد منهم 6. إذا الصحابة كانوا موجودين وبيدافعوا عن أمير المؤمنين يا ابن الثانية، بل إن في 6 منهم ضحوا بأرواحهم دفاعا عن أمير المؤمنين. شفت بقى يا ابن الثانية إن مفيش نزالة ولا حاجة، والنزل ابن النزل بالزال ولا بالزين هو أنت وأمثالك يا ابن الثانية. هل عندك أقوال أخرى يعني تقدر تجيب لنا خبر تاني تثبت بينا ذلك؟ ولن تقدر ولا أنت
ولا مليون واحد زيك يا ابن الثانية. جرب، لديك فرصة أخرى. الأمر الثاني أنكى يا باشا عثمان بن عفان ذو النورين كما تقولون الذي جمع القرآن الكريم يحاصر شهرا بالمدينة المنورة، مش بالمسجد بقى، لا بالمدينة كمان. لم يضرب أحد هؤلاء المحاصرين بنبلة ولا قذفه بحجر. بيقول لك وجد النزالة أيضا في مقتل أمير المؤمنين عثمان بن عفان ذو النورين اللي انتوا بتقولوا عليه كده. الأمر الثاني أنكى يا باشا عثمان بن عفان ذو النورين كما تقولون، النورين كما تقولون، النورين كما تقولون. انتوا يا جماعة يا مسلمين بتقولوا عن عثمان ذي النورين. انا ما بقولش لان انا مش مسلم. كافر ابن كلب ابن ثانية. ليه يا عم؟ قال لك لان الجماعة الخوارج اللي كانوا عايزين يقتلوا سيدنا عثمان فضلوا محاصرين سيدنا عثمان 30 يوم، شهر، من غير ولا واحد من الصحابة او ابناء الصحابة او حتى التابعين يرمي حتى نبلة على هؤلاء الخوارج. هل لو فتحنا كتب التاريخ الصحيحة الموثوقة هنلاقي كلام ابن الثانية صحيح؟ المفاجأة لا. من كتاب البداية والنهاية لابن كثير: كان حصار عثمان مستمرا من أواخر ذي القعدة إلى يوم الجمعة 18 من ذي الحجة، يعني قرابة 20 يوم من الشهر، يعني 18 يوم بالتحديد. وهنا بيقول لك مين اللي كان معاه في الدار. المهاجرين والأنصار كانوا حوالي 700، فيهم عبد الله بن عمر وعبد الله بن الزبير والحسن والحسين ومروان وأبو هريرة وخلق من مواليه، ولو تركهم لمنعوه، يعني لو اداهم أوامر لحموه. فقال لهم: أقسم على من لي عليه حق أن يكف يده وأن ينطلق إلى منزله، وعنده من أعيان الصحابة وأبنائهم جم غفير. وقال الرقيق العبيد بتوعه يعني: من أغمس سيفه فهو حر. فبرد القتال. يعني سيدنا عثمان بن عفان أمر الناس اللي حواليه إن هم لا يقاتلون ولا يدافعون. في موضع آخر من البداية والنهاية قال عثمان للذين عنده في الدار من المهاجرين والأنصار: وادي العواصم من القواسم لابن العربي المالكي أن الأنصار جاءوا لسيدنا عثمان بالباب يقولون له: إن شئت كنا أنصار الله مرتين، يعني مرة لما نصرنا الرسول في الهجرة ومرة نحميك يا عثمان. فقال: لا حاجة بي في ذلك، كفوا، يعني مش عايز حرب، بلاش. كان الحسن بن علي آخر من خرج من عنده، لأن الحسن والحسين وابن عمر وابن الزبير ومروان فعزم أقسم عليهم في وضع سلاحهم وخروجهم ولزوم بيوتهم. في موضع آخر عبد الله بن الزبير بيقول لسيدنا عثمان: إن معك في الدار عصابة، جماعة مستبصرة ينصر الله بأقل منهم، فأذن لنا. فقال: أذكر الله رجلا أراق لي دمه، نهانا عثمان عن قتالهم، فلو أذن لنا لضربناهم حتى نخرجهم عن أقطارها. سيدنا عثمان قال: أعزم، أقسم على كل من رأى أن لي عليه سمعا وطاعة إلا كف يده وسلاحه، فإن أفضلكم غنان من كف يده وسلاحه. وبينقل أيضا من الحسن والحسين وابن الزبير وابن عمر ومروان كانوا عند سيدنا عثمان وكلهم شاك في السلاح، لاسكين الأسلحة، حتى دخلوا الدار. فقال عثمان: أقسم عليكم لما رجعتم، ارجعوا، فوضعتم أسلحتكم ولزمتم بيوتكم. يعني سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وارضاه كان يقدر يبيد الثوار الخوارج، لكن هو لأنه كان رأى رؤيا أن النبي قال له: ستفطر عندنا يا عثمان، فتاني يوم قام نوى الصيام وحدث ما حدث، ونهى الصحابة عن قتال الخوارج. رحم الله ذو النورين عثمان ابن عفان. بداية هنلاقي ان الحصار استمر 20 يوم فقط. يا عم تامر، يعني هو ده دفاعك؟ يعني 20 يوم ولا يوم ولا يومين ولا شهر؟
لا انا بس بوريك ان هو لا يتحقق انما ينقل كالبغي. اللي حصل ان الصحابه وابناء الصحابه كانوا موجودين مع سيدنا عثمان في البيت، بل ان الانصار رضوان الله عليهم راحوا لسيدنا عثمان قالوا يا امير المؤمنين نحن لا نمانع ان نصبح انصارا مرتين، المره الاولى لما نصرنا النبي صلى الله عليه وسلم اثناء الهجره وننصرك ايضا. فقال لهم سيدنا عثمان لا، انما اغمدوا سيوفكم، وكل واحد يرجع على بيته ويقفل عليه بيته. وبعض ابناء الصحابه واللي كانوا موجودين مع سيدنا عثمان في البيت قالوا له احنا موجودين هنا وناس حلوين في القتال نقدر نقضي على كل هؤلاء الثوار. فقال لهم سيدنا عثمان انا لا اريد ان تسقط الدماء في مدينه رسول الله بسببي، انا اميركم ولي عليكم السمع والطاعه، فمن يرى ولايتي عليه ان يغمد سيفه ولا يقاتل. وطلب منهم كمان يخرجوا من البيت لان هم صحابه وعارفين في الدين وفاهمين حاجه اسمها طاعه ولي الامر وطاعه الخليفه، نفذوا قوله. وكان اخر من خرج من بيته الحسن والحسين وعبد الله بن الزبير، دخل عليه الثوار فقتلوه مظلوما. طبعا هو لم يكن يريد القتال لانه شاف رؤيه ان هو كان صايم وهيقابل النبي في ذلك اليوم، فاصبح صائما يعني تنفيذا للرؤيا، وفعلا استشهد وتقابل مع النبي وابو بكر وعمر رضوان الله عليهم اجمعين. بل ان في بعض الروايات بتقول ان سيدنا علي رضي الله عنه وارضاه زعق للحسن والحسين اتركتوه وحده؟ قالوا له يا ابانا هو اللي امرنا بكده، احنا ما كناش موافقين، لكن يجب علينا السمع والطاعه، هو ربما يكون كان يرى شيئا غير الذي نراه. فالصحابه دفعوا عن سيدنا عثمان بن عفان حتى الرمق الاخير، لكن هم اطاعوا اوامره. على فكره سيدنا عمر ايضا يا ابن الثانيه كان شاف رؤيه، ده الصلاح بقى، ناس كانت نقيه من الداخل، شاف رؤيه ان كأن في ديك احمر نقر سيدنا عمر نقره او نقرتين او ثلاثه، وطبعا هم اولوا هذا الديك الاحمر انه ليس عربي، وبلؤلؤه ليس بعربي، والنقر هي الطعنات. وفعلا بعد الرؤيه دي ما فاتش جمعه واستشهد سيدنا عمر على يد ابو لؤلؤه الديك الاحمر المجوسي بثلاث طعنات. يعني للمره الثانيه يا ابن الثانيه انت بتكذب او لا تفهم او تتعمد الافتراء لانك ابن ثانيه. يا تامر مش يمكن انت فاهمه غلط، لا يا جماعه، هو ابن الثانيه على صفحته الشخصيه على الفيسبوك اتكلم عن نفس الموضوع، وقال ان هو شاف في السلف حقاره ونزاله، وقال ان هم تركوا عثمان بن عفان وحيدا ولم يدافعوا عنه. اوريكم المقال. احمد ماهر وقاحه ونزاله السلف من اهل المدينه المنوره اذ هم ظلموا عثمان وتخلوا عنه. وتحت خالص بيقول وعند تشييع جنازته اسقط المسلمون جثته من على اكتاف حامليه ولم يتم دفنه بمقابر المسلمين بل دفن في مقابر اليهود. طب يا عم تامر انت رديت على الجزء اللي فوق ان ابناء الصحابه والصحابه كانوا يدافعون عن عثمان لولا اوامره لهم بعدم الدفاع عنه رغبة منه في لقاء النبي وصاحبيه. طب الجزء الأخير، هل فعلا أثناء تشييع جنازة سيدنا عثمان سقط الجثمان وتم دفنه في مقابر اليهود؟ الإجابة يا جماعة بالله عليكم، ما أنا قلت لكم نبذ ثانية، هذا لم يحدث، وإنما دفن صلى عليه ليلا ودفن سيدنا عثمان في حتة اسمها حش أو حش كوكب. طب ما يمكن يا تامر حش كوكب دي هي مقابر اليهود؟ لا، ده بستان كان للانصار في المدينه، جنينه يعني وارفه اشجار، سيدنا عثمان اشتراها في حياته من ماله وقال هخصصها قبر ليه، وكان فعلا اول من دفن فيها، فدفن في هذه المنطقه في بستان وليس في مقابر اليهود. يا ابن الثانيه يا احمد يا عبده ماهر. ده كتاب فتنة مقتل عثمان ابن عفان رضي الله عنه وارضاه. كنت احد حملة عثمان بن عفان حين توفي، حملناه على باب
وإن رأسه ليقرع الباب لإسراعنا به، وإن بنا من الخوف لأمرا عظيما، حتى واريناه يعني دفناه في قبره في حش كوكب. ايه بقى هو حش كوكب ده؟ بيوضح لنا هذا ابن عبد البر في كتاب الاستيعاب. حش كوكب رجل، كوكب ده كان رجل من الأنصار، والحش البستان، كان عثمان قد اشتراه وزادوا في البقيع، فكان أول من قبر فيه. يعني سيدنا عثمان دفن في حش كوكب وهو بستان وليس مقابر اليهود يا ابن الثانية. يا جماعة لا ينخدع أحد بأمثال هؤلاء الكفرة الفجرة الفسقة الكذبة. نعم، نحن موجودين بفضل الله سبحانه وتعالى، وسندافع عن دين الإسلام ونرد الشبهات، لكن احنا لينا طاقة، دول ماكينة شبهات. ولذلك قلت لكم في أول الحلقة لا يكون مجابهة الشبهات بردها فقط، يجب أن يتدخل الأزهر ويسيبوا من الصراع المذهبي المقيت مع السلفية ومحمد بن عبد الوهاب وابن تيمية واحنا الأشاعرة واحنا الأزاهرة. طب شوفوا اللي عمل بيشتم الصحابة، شوفوا اللي بيشتم الصحابة سب صريح. لا احنا هنهاجم السلفية وبس. يعني هو ليه دايما يا جماعة يقول لك دفن في مقابر اليهود مش عارف اليهود؟ لأنه يميل إلى اليهود. عشان لا مسلم ولا مسيحي يسألني هل أنا مؤمن بالأناجيل ولا لأ، وأنا مؤمن بإنجيل متى ولوقا ومرقس، مؤمن بكل الأناجيل وباللي فيها سطر سطر حرف حرف. أما اللي بيقولوا التحريف واللي بيقولوا الانحراف أنا ماليش دعوة بيهم. أنا مؤمن كمان بالتوراة ومؤمن بالقرآن. شفت ابن الثانية بيقول لك عشان لو حد مسلم أو مسيحي سألني هل تؤمن بالأناجيل، لاحظ ما قالش الإنجيل، الأناجيل. قال لك أيوة أنا أؤمن بإنجيل متى ومرقس ولوقا. طب ويوحنا اللي هو ألف أصلا علشان يثبت العقائد النصرانية، قال لك وأؤمن بباقي الأناجيل كله، بل يؤمن بالتوراة ويؤمن أن كل حرف وسطر في الإنجيل والتوراة صحيح. بقى كل حرف في التوراة والإنجيل صحيح وأنت تشكك فيه السنة ونقل القرآن كله اتكلم. هل يبقى كله القرآن كلام الله؟ لا، القرآن ليس كلام الله فقط. القرآن ليس كلام الله فقط. كل القرآن كلام؟ لا، مش كل القرآن كلام الله. عادي، ما انت ابن ثانية. لكن ازاي تؤمن بالقرآن وبالتوراة والإنجيل والقرآن يصرح بتحريف التوراة والإنجيل؟ يبقى ازاي بتؤمن بكده وضد كده يا ابن الثانية؟ أما نحن كمسلمين نؤمن بالإنجيل الذي آتاه الله إلى عيسى المسيح عليه السلام، وليس إنجيل التلاميذ لوقا ومتى ويوحنا ومرقس وكده، لا. ونؤمن بالتوراة التي أعطاها الله لسيدنا موسى، وليس توراة عزرا اللي كتبها وتذكرها واحد اسمه عزرا. يعني هو بيؤمن بكتابات التلاميذ وبعزرا، ولا يؤمن بالسنة ولا يشكك في الروايات القرآنية. هل يبقى كله القرآن كلام الله؟ لا، القرآن ليس كلام الله فقط. عرفتوا ليه انا في البدايه بقول لكم مش كل حاجه في رد الشبهات انك ترد عليها؟ يجب محاكمه هذا البغل ابن الثانيه حتى يكون عبره لغيره، ولا يتم التطاول مره اخرى على الاسلام ودين الاسلام. كما اقول في نهايه كل حلقه، يمكنك اخي الحبيب أن تدعم هذه القناة ماديا لتستمر في الدفاع عن دين الله ورد الشبهات وإعطاء حصانة لكل مسلم عمي قد ينخدع في هؤلاء الكفرة الزناطقة الفجرة. قدامك 3 وسائل لدعم القناة في صندوق الوصف بتاع الفيديو، وممكن في أول تعليق كمان مثبت في التعليقات موقع الباتريون، موقع البيبال، وموقع الفودافون كاش. تدعم القناة ماديا عن طريق هذه الروابط الثلاث. طبعا انتوا شايفين ورايا مفيش مكتبة اتشارك، لان انا الشقة اللي انا قاعد فيها دي كنت اخدتها فقط علشان تبقى قدام مدرسة الاولاد، لان انتوا عارفين صحتي الحمد لله يعني
فعشان الاولاد ينزلوا يخشوا المدرسه، لان ما بقدرش اوديهم المدرسه الصبح واجيبهم تاني يعني، لكن الايجار بتاع الشقه تم، فسننتقل مش الى شقه، الى محافظه اخرى، وان شاء الله سيتم تخصيص في هذه الشقه الجديده حجره خاصه بي وبالتصوير. وطبعا ده يعني بدافع من الزوجه المصونه حفظها الله وبارك فيها، ولذلك تحتاج القناة إلى بعض الدعم من أجل أن تخرج الحلقات في أجمل صورة. ومن يدعم القناة ماديا أقول له جزاك الله خير ونفع الله بك وأخلف عليك رزق وصحة ومال وعافية، وكتب الله لي ولك الجنة مع النبي محمد والصحابة الكرام صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن الصحابة أجمعين. أخيكم الضعيف المسكين المحتاج دوما لعطف ربه تامر اللبان. سلام. انتظروا الحلقة رقم 989، قربنا من 1000 حلقة يا جماعة، والحمد لله رب العالمين. سلام.